السلام بناتي ولادي، خرجت نعطي للدجاج ياكل، ماشي كل يوم نعطي له الماكلة تاعو، منين ذاك نعطي له الخضرة. راكم تشوفوا اليوم عطيت له الشلاضه، دوك دخلت نطيب الفطور، درت حاجة خفيفة كيما راكم تشوفوا. قطعت الطوماطيش وجدت شلاضه، قطعتها وغسلتها، قطعت البصل. البصل البنات انا نغسلو بالماء والملح، ريح منو ريحه البصل الملح، وديت نحك فيه هكا ما تروح منو الريحة. كيما راكم تشوفوا وجدت زوج طباصه شلاضه نديرو فريجيدان، كي نجيو ناكلو. ودوكا رحت نوجد la vinaigrette. انا ما نبغيش ندير الخل، ندير في بلاصة القارص. قطعت القارص وعصرته، درت الزيت شوية ملح، خلطتهم مليح مليح، وندير بديت ندير فوق الشلاضه راكم تشوفوا. وهنا من قبل كنت شاويه الطرشي، درتها بالبصل والطوماطيش. هنا ذقتها خرجت تهبل. البنات انا نبغي الخضرة بزاف parce que فيها les vitamines، surtout البصل. كملت فطوري، راني نايضه قباله المواعن. هنا بديت نغسل في الكيسان، نقيتهم مليح مليح. هو الصح في الكوزينة البنات. دوكا رحت نغسل الفورنو، بديت نحك ب lavette ومن بعد بديت نمسح. شوفوا نقيتو مليح. ودوكا رحت نغسل الباسينه اللي غسلت فيها المواعن. شوفوا كوزينه كيف نقيتها. انا نبغي نقى، ما نكذبش عليكم البنات. وهنا حاشاكم بديت نصلح الكوزينه، كانت مسخه في الارض، وصلحت ودرت الصاليبون اللي نبغيه. هذا الصاليبون نشريه غير 8000، ريح ريح les fleurs. كما راكم تشوفوا درت شوية صاليبون في الارض وقصت الماء وبديت نحك بال balai ما يبقاوش les taches في الارض. ومن بعد رحت جبت ال frottoir، بديت نجبد في الماء اللي قصتو كما راكم تشوفوا البنات. ودوكا بديت نشف ما يبقاش الزرزيق في الارض. والارض شحال خرجت نقية، الله يبارك. ودوكا خرجت قبيلة نقيت la cour، فيه الماء وبديت نجبد كيما راكم تشوفوا. جبت النشاف ونشفته، وشوفوا كيف نقيت la cour. ودركا رحت ندير واحد الوصفة، شفت واحد الطفلة دارتها بالتيك توك، قلت والله غير جربتها. كاس حليب، شوية زيت، زوج حبات بيض، ومغرف سكر، مغرف صغيرة تاع خمارة. هنا زوج حبات بيض تاعي ودرت معاهم السكر وبديت نخلط فيهم، زدت فوقهم الزيت وبديت نخلط. دركا رحت ندير كاس حليب، راكم تشوفوا، بالك تنساو مغرف la vanille تنحيكم ريحة البيض. وهنا بديت ندير الفرينة غير بشوية، نخلط كيما راكم تشوفوا. ودوكا زدت مغرف صغيرة تاع الخمارة. شوفوا البنات، ما ديروش الجاري وما ديروش عاقد، خليته يريح. وانا درت المقلة تاعي، وهنا بديت ندير في ال pancakes، درت دويرة صغيرة فوق المقلة. البنات هذا ال pancake jamais جربته، أول مرة درته خرج لي شباب. من فوق زينته بالشيكولا، أنا ما ناكلش بزاف الشيكولا، درت غير شوية. ذقت حبة شحال خرج بنين يهبل. زدت شريت لامونة دير غير 5000، فيها الشيكولا من الداخل، شحال بنينة يا البنات. قطعتها ودرتها في الطبسي كيما راكم تشوفوا. بديت نطيب في الحليب باش نشرب القهوة. وهنا الحليب سخن، وجبت هذا البرق نبغي نشرب فيه. بديت نصفي في الحليب باه ما ديرليش فيه الفرارة. وحطيت الطابلة تاعي برا نستقهوى. هنا كيما راكم تشوفوا بديت نفرغ في الحليب، ودرت القهوة وزدت السكر، قهوة ذا خرجت بنينة. هنا فت morceau ليمونة نستقهوى. كملت القهوة ورفدت الطابلة، رحت قبالة لل salle de bain نغسل يديا، ركبت الصابون ونقيتهم مليح مليح، وبديت نشلل في يدي. ورحت جبت الريحة تاع القارص ودرت، وهذا وليد البراهمة. بناتي ولادي نحبكم كاع.